تعال نشوف الراجل المجنون ده باين فلوس الكاميرا دي حرام. بص هي 100% ازاي يعني؟ انت مستبيع خالص طبعا، بنهزر والكلام ده. ايه الكاميرا دي اصلا ضد الميه فاهمني، ومظبطها ومجهزها وعامل لها حمايه والدنيا حلوه. دلوقتي هنشوف، انا الفيديو ده نتفرج عليه كله لاخره عشان هنشوف مع بعض في الاخر لقطه. انا مش هقول الكلمه بتاعتي غير في اخر الفيديو، استنى معايا خليك معايا. رمى الكاميرا هي اللقطه جت تاني ونزل. طبعا الناس بتقول تصوير تاكد زرار. بص الراجل لابس ايه، ده اللي هيتصور وهياخد الصوره بالمنظر ده، ودي الوضعيه بتاعته وهو متشعلق في الحبلين بالمنظر ده. والمصور هناك الناحيه التانيه، شوف دلوقتي هو بيصور وهيلقط لقطه. يا جماعه انا مش هقول الكلمه، هقولها فاتح. بص المصور بيتعب ازاي، مش اي لقطه وخلاص. انا مستني اشوف النتيجه. بوم. الصور دي انت فاكرها تركيب؟ لا واقعيه وبتتصور بيتعبوا فيها كده. بس تعمل لايك في شكل القناه.